خاوتنا ربي يجيب لكم الصبر ان شاء الله، و surtout تهلاو في العزيزين. كنت قاعد معاها انايا، انا بعد شغل عقلتني هكذايا، فهمتني، عقلتني شغل عنقتني وتولي من النطق اللي قاعد قدامي هكذا شغل مسكينه باك. وانا قلت لها parce que والله يرحمه جاني انا déjà جاني وين كنا نتوليو 10 على 10، جا يحب لي casting، يحب يلعب، يحب يتولي. مستيشو دار فيديو، دار فيديو. هذاك الفيديو تاع مستيش زاد شغل. وين يكون événement c'est وين يكون surtout عفسه تاع خير، عفسه تاع خير، عفسه تاع خير، ربي يرحمه. dessinات يرسم. قبلها. على بالي كلش فوق. قبلها شعلت. على بالي شفت كاع تصور. قبلها شعلت النار هنا في عين السور، طلع يطفي. مع les pompiers. يحب la nature. والله غير هو الاول في يطلع هو الاول. يحط قطع قرع يحط فيها الماء. لا الهوايش خويا، ربي يجيب ساعة الخير les hommes. ان شاء الله. الله.